مرحبا بك عزيزه العراقي. شكرا. احنا تنتواجدوا بالرواق الوطني باب الرواح بمدينة الرباط، والمناسبة هو معرض كبير يؤرخ ل 60 سنة من الفن التشكيلي بالمغرب. قراءتك لهذا الحدث الكبير؟ وحنا فرحانين بزاف باش يكون واحد manifestation بحال هيدا اللي كتكرم 60 عام ديال la création d'art et de culture au Maroc. Donc هاد مبادرة كبيرة ومهمه. كاينين اربعة ديال les emplacements، كاين تا باب الكبير، la Villa des Arts، بنك المغرب. Donc حنا فرحانين بزاف نحتفلوا بالفن في بلادنا، ماشي غير الكره، يكون aussi الفن. Donc 60 عام عامرة ب اسومات تاريخيا، ولكن كاينين بزاف aussi ديال les jeunes talents اللي هما كيطلعوا وكيديروا حاجات très intéressantes. نعم، بالنسبة لك انت عزيزه، انت عندك رواق مهم في طنجه، كانت مهم، تتشاركي انت ك galeriste؟ نعم سيدي. ك galeriste ومعاك فنانين تشكيليين اخرين. نعم. تكلمي لنا على هذه المشاركة ديالك. يا حنا كنشاركوا في معرض بتسعود ديال les artistes مغربيين، بينهم عبد الكريم وزاني، سي بوزيد، عمر سعدون، هدى ترجمان، هدى الرحماني. كاين les jeunes. فريق مزيون، امينه بن بوشتا. Donc كان présenter و رجال وامراوات من الشمال وماشي من الشمال، اللي هما très confirmés ou des jeunes. Donc احنا فرحانين بهاد la mixité اللي كاينه اللي كت représenter مزيان طنجه. Donc احنا تنأرخوا ل 60 سنة من الفن التشكيلي في المغرب، واش هي مده في اعتقادك كافيه اللي يمكننا نتكلموا على فن تشكيلي مغربي خاص عنده الهوية المغربية؟ لا، ما كنظنش كافيه 60 عام. المغرب عنده واحد la culture ديال la calligraphie، brodure، شحال من حاجة اللي سنين polyvalent، سنين وسنين. ولكن à un moment donné خصنا نديرو شي une barre 60 70 ans. هادشي اللي كاين في ال marché وهادي récent في المغرب، ولكن التقاليد ديالنا دائما كي briller و. نعم، بالنسبة لك.